السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا. مرحبا. ما لك لا تقترب مني ولا تصافحني؟ ألا تعرفني وأنا صديقك الحميم حامد؟ فيا ما عشنا أياما ولياليا معا فنسيتني الآن؟ أنا أعرفك جيدا وما نسيتك ولن أنساك. إذا ما الذي يمنعك من المقاربة والمصافحة؟ أما تعلم يا أخي أن هذه الأيام أيام الوباء وأيام الفيروس كورونا قد عطلت البلاد ودمرت الاقتصاد، والإصابات يوما فيوما تأخذ في الازدياد. لا داعي للقلق والتوتر إلى هذه الدرجة. هون عليك وتوكل على الله، وإذا أراد الله شيئا كان، وإذا لم يرد لم يكن. هذا ليس توكلا بل تعتلا وتبتلا، فالتوكل الحقيقي في دين الحنيف أن تأخذ بالأسباب وكأنها كل شيء، ثم توكل على الله وكأنها ليست بشيء. هذا وأكبر منه ما قال حبيبنا ونبينا صلى الله عليه وسلم: فر من المجذوم كما تفر من الأسد، رواه البخاري في كتاب الطب. جزاك الله خيرا يا أخي. سمحا لو أردت النجاة والسلامة فماذا علي أن أفعله؟ وماذا يلزمني من المسؤولية تجاه الآخرين؟ ما شاء الله، ما أحسن ما سألت. إذن انتبه وشد سمعك إلى ما أقول لك. أولا، لا تخرج من بيتك إلا للضرورة القصوى. ثانيا، اهتم بارتداء القناع على وجهك. ثالثا، لا تخالط الناس أصلا وكن منهم على بعد 6 أقدام على الأقل. رابعا، لا تدخل في مواضع الاقتحام والازدحام، وإذا دخلت المسجد لتصلي مع الجماعة فصل مع رعاية المسافة المذكورة. خامسا، التزم غسل اليدين بالصابون أو الغسيل أو المزيل بشكل مستمر إلى 20 ثانية. وإذا ظهر عليك شيء من أعراض المرض فراجع الطبيب على الفور. مع السلامة. شكرا مشاهدين الكرام على حسن متابعتكم قناتنا من يوتيوب وصفحتنا من فيسبوك بعد زيارة موقعنا جيتيار جامعة الرشيد كراتش.